يلا بسم الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف صبحك الحال؟ الله، صبحك الله بالخير. يا هلا أبوي، كيف الحال؟ الله يبقيك، كيف حالك يا بن مدرج؟ عساك طيب حبيبي. من وين؟ من المزاحمية طال عمرك. هاي من حضار ولا شخيب ولا الغطغط؟ حول شخيب طال عمرك. كيف حالك يا ابو محمد؟ يوه، يا الله بخير. شخيب أتوقع أنها حقت منطقة حضارية هي اللي في المزحمية. معروفة، أنت كنت تتوقع حقت الصامل تقريبا حولهم. لا، حول القبيلة، لكن اسلم. تفضلي. الصامل أقدم تقريبا. نعم، هاي. أنا كان مدير مدرسة خالد بن سعيد اللي هو واحد من الصامل، كان ولده يدرس معي. والله ونعم، تراهم عائلة بسم الله تبارك الرحمن. والله عائلة من أنظف ومن أطلق العوائل في المزحمية، ومن أكثر الناس اللي ينصحوني. ايوه ربي. على أيام يوم كان يا ولد أهرب أول من المدرسة كانوا يمسكوني هم، والله العظيم إني ما أنساها. كان واحد إني يدرس معي اسمه خالد، كبر ذا الحين. وتلقاني أمه قالت لي أما تدرس ليش تنحاش؟ علمني ولدي خالد، هم يستلموني. بس تبي الصراحة يا أبو محمد، تغيرت والله الحين ما شاء الله، والله تغيرت. إيه، صارت الحين أتوقع خلاص هي من ضمن الرياض. من ضمن الرياض، والحين صار مشروع حق القدية قريب منها وكذا، عرفت؟ الدنيا كلها قابة فيها. اي والله، لكن والله مشتاقين لك أنا مزحمية يعلم الله. وفي حاجة بقولها يمكن تنصدم شوي منها. وش هي؟ الله يرحم موتانا مثل المسلمين إن شاء الله، ويرحم الوالد، والله يرزق بر الوالد ويبيض وجهك معاه الصراحة. يا رب كل جنة. المقبرة تخيل حقت إحضار، تصدق من بين فترة وكل فترة إذا رحت في ناس أعرفهم هناك أدعي لهم، والله إني أدعي للوالد معهم. أبوي؟ إي نعم، محمد الغامدي. الله يرحمه. إي والله تدري إن عاد محله الله يجعله في الجنة ما وراها أحد. تخيل هذه القبور كذا كذا كذا، أبوي قبر في النص والباقي ما عاد فيه أحد، ما أدري ليش ما كملوا السطر اللي بعده. هذا قبر الوالد؟ إيه قبر أبوي. أكون معك صادق، أنا والله إني أدخل أدعي له، شفت أتذكر أقول سعود كان يجي هنا ويدعي لأبوه الله يرحمه كذا، عرفت؟ ولكن والله العظيم يعلم الله إني ما كذا أدعي له، بس ما أعرف المقبرة، ما أعرف القبر، عرفت؟ بس الله. أنت تذكرني بعبوش يوم قال له خويي هذا، قال أبوي مدفون في مقبرة العود، قال في ذمتك ما شاء الله. عرفت؟ الله. تذكرني قال والله. الله يرحمهم جميعا. اي والله الله يرحمهم يا رب، يغفر لهم. الله يا رب ما لكن أنا بسألك يا أبو محمد. سم. يا أخي متى تجي مزحمية يا أخي؟ زرنا يا أخي. يا أخي أنا لا جيتها انكتمت العربي، ولا هي زينة ديرتي. والله ما تلام، أنا عارف، بس معليش، واجب عليك إنك تزور أقل شيء مرة في الشهر، مرة. أنا أجي أسلم على ذا وأمشي، ما أقعد، ما أقعد والله. قلت أيام شو اسمها هذه؟ أيوة، أيام روضة الخرارة، ما تجي الخرارة. خرارة اسمها، ما بروضة، احنا نسميها الخرارة سيدة. لا شوف، أنا أقول روضة عشان ما يفهمون. فيهم دكة. إيه لا، مدكة وين؟ مدكة في ساعة، في 30 ساعة. إيه فيه زي ذي الأشياء. لا بس أيام الأمطار قابلناك ذاك اليوم، يوم أعطاك واحد عصا هدية للوالد الله يحفظه لك. إيه، من جهة لا صح. يا أخي قسم بالله العظيم أناظر الناس، معليش، الناس اللي تشاهدونه والله العظيم يا أبو محمد أنت محظوظ، الله يوفقك يا رب ما شاء الله. الله يخليك ويرحم والديك. لا يجعل والديك صغير، لكن حتى الشيبان وقفوا يبغون يسلمون. الحمد لله فضل من الله، هذه نعمة. يا أخي أناظر، أنا طبعا أنا سلمت وصورت معك وحتى عزمت، وهذا واجب علينا، إحنا من الفانزات. يا حبيبي. لبى قلبك. على العين والله. تسلم. يوم كذا، يوم أناظر يا أخي حشد عالم، بعدين الناس كانت رايحة جاية فجأة كذا وقفوا. أنا شفت شايب يتأكد على رجوله، سلمت عليه قلت كيف حالك يا أبوي؟ قال هذا سعود، قلت أيوه. قال تكفى، قلت وش يا أبوي؟ قال تكفى أبغى أروح بس أسلم عليه. يا بعد عيني. قلت والله لاجل عين تكرم مدينة، انا لو تبيني اشيلك على رقبتي يا شيخ مشينا. يا جعل انت وش انت اول شيء؟ انا قحطاني طال عمرك. من ايش القحاطي؟ قحطاني طال من الجحادر. من ايش الجحادر؟ خلى على الجحادر وافلحنا يا ابن مدرج. ونعم ونعم. ما عليك زود، تعرف يعني برامج التواصل انت الله لا يضرك، يعني الكل يعرفك ونعم فيك. والله انا ما في شيء يخبي على العالم. اي نعم اي نعم، المعروف لا يعرف، انت غني عن التعريف طال عمرك، لكن تعرف يعني. بس نية الجحادر خلها في الخاص. Okay. الله يا ربي يسعدك، وكان بث جميل والله العظيم. الله يسعدك. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا هو صدق وربي. الحمد لله، كيف الحال؟ بخير الحمد لله، انت اخبارك؟ شلونك؟ بخير الحمد لله. عساس بخير؟ بخير الحمد لله، دامك بخير. كلش تمام. اي والله تمام. حاطه صورتي؟ اي مشاكل بجرتها. شو الاخبار؟ بخير. سعود ليش ما تجي الكويت خط؟ ليش كلها تقول الامارات؟ ليش ما تجي الكويت؟ انا ما بقدر، ما بعد رحت الكويت ولا بعد جيت الامارات، كلها التنتين. طيب تعال خط. الله ان شاء الله نجي باذن الله، والله ان شاء الله نفر الديار ذي كلها. والله نحب لك الكويت هني، كلنا نحبك. وقسما بالله نجي ونسلم عليكم، أمنية يعني أودي أفر الديار هذه كلها. والله أبشري. ألو ألو. Okay. السلام عليكم. سلام. عنده صوت. السلام عليكم. السلام. هلا والله يا سعود، كيفك؟ كيف الحال؟ الحمد لله. كيف الوالدة؟ عسى بخير. والله الحمد لله تمام. كلش تمام والله بخير. أنا بس أبي طلب منك ومن اللي يتابعونك كلهم إنهم يدعون إن الله يشرح صدري ويشفيني. سلامات. ايش فيك؟ عندي قرحة بالمعدة مسببت لي اكتئاب. يا سهلة ذي. لا والله ما هي. أقسم بالله أنها بسيطة ترى. والله. شوفي عليش، شوفي قولي لها الله. لا إله إلا الله. هذا عسل إيش هذا؟ خذي عسل، هو اللي زين دايم للمعدة. جربت الطلح البري ما عورني، سبب لي حرقان. لا لا، خذي العسل الأصلي وعلى فكة الريق. وترى العسل الأصلي أنا مرة أتكلت لي عسل. أيوة. بس الكلام هذا وأنا في رجال الماء، ما كان فيني شيء، أعطاني شايب عسل. حلو؟ حلو. أول ملعقة ثاني ملعقة ومشيت. قال يا ولدي لا تأكل، اقعد 40 دقيقة. بعدها قسما بالله إيه 40 دقيقة قعدت ما أكلت شيء ولا شربت موية. يا رجال بطني وجع وجع جاء في بطني إني كرهت الطلعة، ما قالت قلت ليتني ما شربت العسل. سألت لي رجال خبير قال بطنك هاجعك فهذا عسل أصلي. قسما بالله إذا أجعك بطنك وأنت ماكل عسل واجعك بطنك هذا عسل الزيت. طب وين حصل عسل؟ كلهم انت الطحين يمكن في ناس لا دائم العسل ما حد يشتريه من ذي المحل خلاص، لا اشتر من شيء عليه الكلام. هذا هو. بعدين القرحه اللي معس انت إيه. ساكنة في الرياض؟ اي نعم في الرياض. في دكتور بودي سياه، يعني بوصل اياه، دكتور طيب مرة. وين؟ يختصر لك الموضوع، يعطيك علاج يمكن 3 ايام 4 ايام انت طيبة. وين ذا تكفى؟ هذا دكتور في الحبيب. اي حبيب؟ اي واحد؟ اللي في جنوب الرياض. السويدي؟ ايه ايوه. هذا ما عرف علة امي الا هو. شو اسمه؟ وبكتب له اسمه في. كويس والله. خلاص اكتب لي اسم الله يسعدك ويخلي لك ميمتي. كويس ما عليه كويس. إيه خلنا نروح له. رحت انا للدكتور شتوخي. كويسين، بس انا اقول له في دكاترة، وترى هي ترى المعدة ترى هي نفسية سبحان الله. هذه هي، انا صرت اكل حبوب اكتئاب. يوه. الله انه قد جاني بلا في بطني اني ما خليت ديرة قاعد افعل بلا، فكرت ان في بطني بلا، وسوست. هذه هي الوسوسة هي. الين ما ردني لدكتور نفساني، قال روح دكتور نفساني. وش سويت؟ ايه كبيت مواضيع الدكاترة والمستشفيات، وصرت اشرب من ماء الزمزم وانا عطشان، مويه الزمزم. ايه وانت ايه عطشانة اشربي منه لين ينتفخ بطنك. خلص على ذي العادة سبحان الله. وخلص دايم ذا، وتركي منه بعض العلاجات حقت الاكتئاب. ترى الحبوب حقت مثلا كل ما كثرت الحبوب كل ما المعدة تعبت عندك. لي انا 7 سنين اكلها، والحين لي بس 6 شهور قاعدة ابعد عنها. بس ترى اكثر المشاكل تجي من العلاجات في اي المعدة. والله اي والله، ما اطول، اخلي الفرصة كذا والله يسعدك، وانتظر تقولي بس اسم الدكتور. الله يسعدك ويخلي لك ميمتك ويرحم ابي وبيك يا كريم. يا هلا، الله ربي يا يمرنا. هلا، الله يسعدك، مع السلامة. أنا أكثر واحد أنصح العالم لا تسوون، لا تحطون، لا تفعلون، وأنا أخس العرب. سويت اللي أنت تقوله لا، حطيت اللي أنت تقوله لا، فعلت لا. انزل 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 يا أبو متعب، أنت من اليوم تتضرب ذا. هلا أبو متعب، هلا سعود، وش علومك؟ شلونك؟ طيب عساك طيب؟ أبشرك بخير. الله يسلمك، شو علومك؟ تمام يا ناس. اوكي، وش اخبارك؟ تمام، بشرك بخير. كلش تمام الحمد لله. من وين حبيبي؟ هلا لولو. من الحسا. ونعم، اهل الحسا، اهل الحسا. وش اخبارك؟ أبشرك بخير. سم امر، وش نخدمك فيه حبيبي؟ بس حبيت أسلم عليك. الله يسلمك. يلا نزلوه، مع السلامة. Break you now, yes. Yes, now, yeah. هاي سعود. أهلين. هلا بك، شلونك؟ تمام. يوم ما مصدقني طالعة معك. لا عادي، صوري صديق. لا لا ما أبي أصور صديقاتي. ايش أخبارك؟ والله تمام الحمد لله. كلش ما تمام. خايفة. ليه؟ ما أدري، أول مرة. كذابة. والله العظيم. أول قست؟ قسم بالله أول قست. أيوة، من وين؟ من الرياض. ونعم والله. سمي آمري، وش نخدمك فيه؟ والله ما بي شيء، بس زعلانة. سميه؟ زعلانة شوي. ليه؟ ما أدري كذا. عندك جدار قوي؟ عندي 4. اصقعي راسك. تبي الصدق؟ لا والله يا سعود، أقول لك شيء. طق طق. بقول لك شيء. سمي. مش فيني شوي أبكي. تبي تفضفضي؟ الحين بيجونها 10 في السنة، صراحة احنا فهمنا عليك. السلام عليكم. سلام. كيف حالك يا اخوي سعود؟ تمام. وش الاخبار؟ تمام. معك اخوك عبد الخالق من مواليد السعودية، حاليا في باكستان لي 5 سنين. ونعم والله. ما عليك زود، وننبسط يوم نتابعك يا ابو محمد. يا بعد واستمر عيني. وحنا معك. الله يخليك ويرحم والديك ومرحبا بك عند اخوانك وعند اهلك. والدينا ووالدك. يجعل ابوك في الجنة. تحياتي يا واشواقي. مرحبا. يا هلا. حاب اقول لك شيء ترى. سم. الو، صوت، ما في صوت. نزلوا هدبة ما عندها صوت. لا ابي اطلع قسط وطلعت ذي يا ليل. والله. والله اني ابي اطلع قسط قسما بالله. هلا. ابي اطلع قسطات وارسلت إيه. بس تحدي. خلاص okay كمل، طلع قسات. ها. يا اهلين. يلا اطلع بروح. ايه. يلا سعود، يلا انت من نفسك، bye. خطر غصن القلم ورد على البلد ورد انا وياك قلبي. الو، فك المايك، فك المايك. الو. السلام عليكم. سلام. سعود. معك سعود القحطاني. كيف حالك؟ مو انا سعود، مدير اعمال سعود. okay تفضل. ماني مصدقة أصلا إنك طلبت القسط. يا هلا، كيف الحال؟ الحمد لله، جسمي كله يرجف الصراحة. ها؟ والحمد لله إنه جت الفرصة إني أنا أطلع معك guest. من أيام التيك توك أتمنى أن أطلع معك guest. يا هلا. اول شيء من وين يا جوهرة؟ أنا من السعودية، من جدة. ونعم والله، كيف الحال؟ والله الحمد لله بخير، إيش أخبارك أنت؟ والله تمام الحمد لله، شلونك؟ والله الحمد لله بخير، الله يديك العافية يا رب. كلش تمام. الحمد لله. الله يخليك ويرحم والديك. سمي امري. ما يامر عليك لا عدو ولا ظالم. والله يا سعود أنا بديك بس اختصار الكلام، بما إننا إحنا في بث مباشر. أنا ترى أفتح live، والواحد مو عيب ولا حرام إني أكون شيء لي ولأمي، الله يطول لي في عمرها، لأنه ايوه. عندي الوالدة شوية تعبانة، ويعني أسترزق من الله ثم من هذا البرنامج، ترى يعني لي ولأمي، والحمد لله على كل حال. في أشياء كثير ما أقدر أقولها في كذا، يعني إذا أنت حاب أنا حاديك إياها على الخاص. لا تأدين لي، انا بلعب مع التحدي. ضفتس ونلعب تحدي ان شاء الله يكون قوي ان شاء الله. يا سعود. okay. الله يسعدك ويجبر بخاطرك ويحفظ لك الوالدة يا رب. اللهم امين، اللهم امين، اللهم امين. الله يستر عليك، فالعذر السموحة منك، لا أطول عليك. يا جعل ام سبوس الجنة وابشري. آمين، ابشر بجد. تحياتي. الله يحفظك، مع السلامة. bye. هو اليوم قستاتي كلها بنات ما شاء الله. الو، مسكر المايك. وش حاطه ذي؟ خلها ترى. السلام عليكم. سلام. شو اسمه، أنا شو اسمه أقدم خدمات إلكترونية. ايوه. زي حساب مواطن، ضمان وزي كذا. كيف يعني؟ دقيقة بس. يعني معليش والله توترت. هذه ممنوع اللي انت تقدمينها. لا لا أنا لا ممنوع هذه اتوقع. في مثل يقول الباب اللي يجي منه ريح سده واستريح. يعني انا اي شيء اشتبه فيه ولا فيه يعني ها على طول، حتى لو يمكن هي صادق ما ادري، بس انا من الباب اللي تعرفوني انا من الناس اللي نزل هذا. السلام عليكم. سلام. السعودي فوق فوق. سعود أهلين. كيفك؟ تمام. سعود هلا والله. ألو. ألو. هلا والله. ألو. هلا. هلا مرحبتين. طيب تكلم قول شيء. وش أقول؟ ها؟ من وين أنتي؟ من جدة. ونعم والله. سمي آمري. هاي. أيوة أرح بيا مها. أرح بيا مها. ألو. السلام عليكم. أرحبي ثم أرحبي ثم أرحبي ثم أرحبي ثم أرحبي. قلبي نزل هذا. كيف تمام. أتاك طيب. وشلونك؟ أخيرا. كيف الحال؟ الحمد لله. وش علومك؟ أخيرا أنت وش علومك يا مها؟ الحمد لله طيب. بعد سنة معاولات بعد سنة كاملة أدور عليك. ما أنا والله قطعت البرنامج هذاك أنت خابره، وجيت هنا وضيعت نص العالم. يعني كانوا زملائي وأخوياي. الله يسعدك يسوي. ايش اللي تبين بعد سنة؟ ايش اللي تبغين؟ انا بكلمك خاص لان موضوعي خاص ما اقدر اتكلم عام. عندك سناب انتي؟ اي. سنابك مشهور ولا لا؟ لا. تبين تصيرين مشهورة بس يعني؟ انا اكلمك دائما بس انت ما ترد علي. أبي أضيف سناب بس أحسن. طيب دقيقة أبى أكلمك الآن. دقيقة. جاك. جاك سويتها. دقيقة. جاك. الله يسعدكم. بس أبى أقول كلمة قبل أنزل. تفضلي. أنت عندك جمهور يحبونك مرة مرة، وخاصة شادي القحطاني، والنعم سبعة نعم. ما عليه زود. وقفت معاه دايم طلعني قدام، تحاول كمان ما أنت الجروب طيب كامل. أنت حساب أنت عندك شهد عندها حساب السناب؟ لا بس إني لما تفتح قست تفتحين بثوث، أنت تفتحين بثوث هنا؟ إيه أفتح، بس ما حد يجيني. طيب حاب أقول لك كلام. أول شيء أقول لك مبروك التوثيق. حلو؟ من الحين أقول لك أول شيء بنوثق لك حسابك هنا. مضبوط؟ إيه. هذا أولا. ثاني شيء راح كلنا أبحدد لك يوم إن شاء الله نعطيك ال top 1 في برنامج جاكو. أبى أضبطك إن شاء الله بتضبيط من العنوان والدين. حلو؟ طيب. أعطيني دقيقة، لحظة، دقيقة. بس عندي موضوع ما أقدر أتكلم فيه هنا. ما انتهي موضوعك. الله يسعدك، وأبى أشكر جروبك. ما أقدر أقول أسماء لأنه والله كثير يزعلون. أخاف أقول أسماء يزعلون. ما قلت اسمي، لكن كلهم شكرا. اللي وقفوا معايا شكرا. أمان. هلا والله خشمي، هم مبيضين وجهي في كل شيء، وأنا أقول لك اجري همس من كل شيء، وموضوع منتهي، وابشري بالسعد، والعين هذه قبل هذه، والله ثم الله إن أحاول أن أسعدك. وش عاد تبين؟ الله يسعدك يا سعود، والله إنك وافي، وربي يبارك لك بأمك. كلنا معك، كلنا معك. صلي على النبي، كلنا معك. يوفقك بأمك. اللهم آمين. ويجعل عيالي يبرون فيني زي. يا بعد عيني، أنت كم عمرك يا مان؟ أنا عمري 30. كبري. أيوة. متزوجة؟ عندي ولد وبنت. الله يا ربي، متى متزوجة ما شاء الله؟ والله من زمان. من وين أنت؟ وين ساكنة؟ من المدينة. المدينة. عندك مشاريع؟ لا ما عندي شيء، بس أنا عندي موضوع أبى أكلمك فيه. أقول لك انتهى على خشمي. الله يبيض وجهك ويجعل وجهك وجهنا، ويجعل كل الناس اللي يحبونك يجعل وجهنا. اللهم آمين. والله يسعد إني سلمت على واحد على رجله عشان يوصلني لك. ابن دراج. والله يعقب. والله وانت تعرف يعقب. لكن من قال اسمه يعقب ويخسى ويعقب ويخسى. حاولت اوصل لك كل ارسلي لي انا بضيف الحين في السناب. طيب انا بكتب لك انا، وعطيني عنوان بيتس وعطيني كل شيء، وباذن الله باذن الله باذن الله في شخص بيوصل لك هديه من طرفي. هذا واحد. اثنين، موضوع اللي انت قلتيه باذن الله العين هذه قبل هذه. وبضيف انا عندي في سنابي الرسمي الله هذا. يسعدك ويبارك عمرك ويوفقك. والله ان موضوعي لدرجة اشرب حبوب منوم عشان اقدر انا عشان انسى. والله اقول موضوعي انا اشرب حبوب منوم عشان اقدر انا. والله اقول لك صدق حجاجس، والله ثم الله ثم الله ثم الله. وانا ان شاء الله لها. والله العظيم ان اسعدس بالشيء اللي انت تبغينه. ابشري بالحال والمال وراسي. زين. طيب كيف أضيفك سناب؟ انا كيف بضيفس تعرف بطلع سناب؟ سنابس من شهد الحين. والشخص اللي جيتيه من هو؟ ما أبي أقول اسمه، ما أبي، لكن هو يعرف، هو يعرف. انا والله سلمت على رجله اقول لس والله ثم هو والله يعرف. ثم والله ثم والله ثم والله الا هو عارف ان احط رجلي على وجهه. والله والله وقلت له تكفى، والله تكفى، والله والله تكفى. ان ادوس لس على وجهه. وصلني لسعود. انا اقول من للطلاق وقتها- بالثلاث. انا ادري ان ذا المقطع بيوصله. اقول للطلاق والله لو اعرفه ان احط رجلي ذي على وجهه. قلت له أنا تعبانة، وقلت له أنا مريضة، وقلت له أنا تعبان، وأنا بعدها أنا ما جيت، أنا ماني بعد، لكن الحمد لله. اقول له ربي أبشري بالسعادة. يوفقك يا سعود حط لك ويخلي حجاجس لك المهم. وانا بعمد القستات هذه لكل ربوع. القستات هذه بخليها لكم نسولف ونضحك الله ولا تجون عند احد من ارتجي فلان الله يوصلك الباب ولا انا والله ولا والله. على راسي ريشه. انا شخص عادي ورجال ابث زي اي واحد، ابث واحد منكم وفيكم، ولا عندي لا ذي ولا ذي ولا نبى لا اله الا الله علشان تقول نبي والله اني كل يوم هنيه. ولكن ابي سنابس انت عايزه تقولينه عام ولا ما تقولينه؟ لا والله ما اقدر، ما اقدر، لكن كيف اوصل لك؟ كيف؟ انا ضفتك الحين، ارسلي لي حسابك الخاص. طيب يلا دحين انا عندي برسل لك. ابشري. يلا الله يسعدكم واضين يا جروب سعود، وانا من جد ناس انا ما شفت زيكم. الله والله. يخليك، الله يخليك. يتعبون، ما ينامون، يصممون كل الطبع أمانة. وش اسمه والله ولدك؟ إني أقعد معاهم مستغرب، يحبونك حب مو طبيعي. الله يا الله يسعدكم. يلا استأذن. ارحب. إيه. اهلين. ارحب. كيف الحال؟ عساك طيبة يا هدى الرحيمي. طيبة كلش تمام. تمام. متى نلعب تحدي؟ متى؟ ها؟ يوم الأحد؟ أنا ضفتك الحين. أوكي؟ أوكي؟ تبين تلعبين الحين تحدي؟ تبين الحين؟ يلا افتحي باب. يلا.